هذه رسالة لطاطا باهيه، نقول لك طاطا ان شاء الله ربي يشافيك، ان شاء الله ترجع لينا سالمه وتبراي وتولي احسن وطول العمر ان شاء الله. طاطا باهيه هي ام كامل الجزائريين في العائلة الفنية، حنينه بزاف وهاديه و elle est douce، خاش نحبها. كي سمعت باللي elle était malade قعدت un moment donné هكذا figée، ما je m'attendais pas. ان شاء الله تولي سالمه وتبراي مع bien sûr صالح اوغروت اللي تانيت normalement شفت la fois passée بلي راهم كيف كيف في l'hôpital، راحت زارتو. ان شاء الله تعاودوا توليو لنا، وان شاء الله مازال تزيدوا تخدموا، مازال تزيدوا تمدوا للفن، وحنايا تلاميذ تاوعكم، وان شاء الله مازال نزيدوا نتعلموا منكم.